السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون صحتكم الشباب؟ اليوم وياكم من عشاق طيور الزينة. والله الدنيا ظلمة، الدنيا ليل، وبرجي ها برجي عاد الفيديو ما طال نطب البرج. اليوم جا اوريكم طيوري يعني طيور زينات، زواجل وارافل. اليوم جا اوريها لكم، اقول نوعيات شنو نوع طيور حلوات. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. هسه طبونا بالبرج. عندي طيور هذني اول وجبه دا انزل انا بهن. اول وجبه، الوجبه الثانيه انا ضامن ان شاء الله باكر هيك هذا فينو بالنهار، او خليكم فيديو اطيرن شو مطيارهن، اوريكم طيوري شلون مطيارهن وشلون يعبرن. اول بدايه عندنا هذا زاج البزاز بعده فرخ، عندنا هذا زاج الببياض، عندنا زاج الفحل بقوق، زاج بشينو بقوق قلمي خوش زاجل. هذا برفلي، هذا الفلي، وفوق عندنا هذه الارافل. هذنا ارافل يعني اوريكم ما مطيارين بالنهار من اطيرهن. مطيارين يخبروا وعبارات ويا زاج عبرن، يعني يدق دقيقة يرحن. عندي هذه زاجل ببيض بعده فرخ، يعني استوى ينقط حلو اصيل. ان شاء الله عجبكم الفيديو وسلقوا، وراح اوريكم الافراخ تطيرون بيضات وفرخات طلعات، وتجيكم بعد الفاصل. هسه انا جوا درج حاليا، وفجأة لقيت طيوري هذني ما منتبه لهن، بيضات هنا ومفرخات. وهذا الفلي وهذا مسكية، وهذين افراخن شعل باحمر ومزرقن جواهن ابيض ما شعل باحمر. هسه حاليا دا يزققن ودا يكبرن. مع اللقاء.